فترة وجودهم في القوات المسلحة، وبعد ما بيطلع من القوات المسلحة عاوز ينضم لنادي الجيش بيكمل معانا، عاوز يرجع تاني للمنتخب المدني وبيكمل مع المنتخب المدني، مفيش حاجة، مفيش مشاكل. طبعا هنا في المنتخب العسكري او المنتخب المدني الاثنين هم ولاد مصر. نقيب حسام موسى، منتخب مصر القومي ومنتخب العسكري. بطولاتك مع نادي الجيش؟ انا في منتخب مصر الحمد لله. بتمنى عندنا دلوقتي معسكرين منتخب مصر عشان عندنا دورة العاب عربية في لبنان، وبنتمرن بنجتهد ان احنا ان شاء الله ربنا يكرمنا ونحقق في الدورة ديت انجاز كبير ان شاء الله. بالتوفيق. اسمك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي مصطفى عبد الرحمن، لاعب نادي الجيش. اهلا بيك الاول. حسام موسى لاعب عمره 8 سنين، لاعب في مركز شباب الشرابية كاراتيه مع الله يرحمه كابتن محمد جمال استاذي وابويا، ومنها لاتحاد الشرطة الرياضي، ومنها لنادي الترسانة. وسلسلة البطولات ابتدت من وانا في مركز شباب الشرابية، بدأت اخد بطولات القاهرة. والجديد اللي ناس كتير ممكن ما تكونش تعرفه ان انا كنت بطل جمهورية في الكاتا. قعدت من 12 سنة ل 16 سنة باخد اول جمهورية كاتا وكوميتيه. كان ميزة الكابتن محمد جمال بيمرنا كاتا وكوميتيه، فكنت اول جمهورية كاتا وكوميتيه كنا مع بعض انا وزمايلي. وجيت بعد كده بقى بعد 16 سنة تخصصت بقى وفصلت بقى عن الكاتا وركزت في الكوميتيه. الحمد لله كل ده يعني مفيش سنه الواحد يعني الحمد لله بفضل ربنا خسرتها. باخد اول جمهوريه على طول 16 و18 و20، ودخلنا منتخب ساعتها في منتخب اتلانتا. منتخب اتلانتا اتعمل في سنه 90 او 89 كمان. ابتديت مشواري، دخلت منتخب مصر سنه 90. قعدت سنين لغايه سنه 2000 في منتخب مصر. الحمد لله كنت اجيب اول جمهوريه تاني جمهوريه، يعني كانت المنافسه بينا قويه جدا ساعتها. بس الحمد لله يعني سافرت بطوله دوره الالعاب العربيه في الاردن، بطوله الدوره العربيه في سوريا، وبطوله عالم انديه في المجر. يعني على قد حسب شغلي، اللي كان شغلي صعب جدا. انت عارف الضابط في الوقت ده كان صعب جدا ان انت تسافر وتبدا تعسكر والكلام ده. بس الحمد لله طبعا يعني الواحد كان في عز مجده في الوقت دوت. وبعد كده طبعا دخلنا على التدريب بقى في نادي الشمس، والحمد لله في نادي الشمس عملت فرقه من الفرق اللي اكتسحت يعني مصر كلها، الناس كلها عارفه بيها. خدنا دوري وخدنا بطوله كاس مصر، وخدت من 16 لاعب منتخب مصر في نادي الشمس. ونهايتها رئيس منطقه القاهره للكاراتيه وسط مدربين زمايلي واخواتي، وانا واحد منهم، عشان كده فاهمين بعض.
اللي بننفذ وبنشتغل ببرنامج سبورت داتا موازي مع الاتحاد المصري للكاراتيه طبعا. ممكن نعرف اكتر عن برنامج سبورت داتا؟ سبورت داتا ده يعني برنامج بيتعمل بيه بطولات العالم من ناحيه البولات، توقيتات اللعيبه على الملعب. يعني برنامج فيه تقنيه عاليه جدا، فيه كاميرات، فيه حاجه اسمها فيديو ريفيو. ده ما كانش موجود زمان، كان زمان كله مانيوال، يعني كل حاجه بتعمل. النهارده في برنامج بقى بيخش اللعيب بيدخل عليه، بنحط اسم اللعيب او اللي هيتلاعب، والبرنامج لوحده بيعمل البوله، بيحدد لنا مواعيد بدء البطوله وانتهاء. فبصراحه هي تقنيه عاليه جدا يعني، واحنا الحمد لله بنتميز بيها، بننفرد بيها منطقه القاهره. احنا اول منطقه هي امكانيات معينه، هي اول طبعا لان وزير الشباب والرياضه الدكتور اشرف صبحي هو كان لاعب كاراتيه، فبصراحه مدي سبورت جامد للكاراتيه. طبعا يعني احنا النهارده مفيش بطوله في العالم الا ما بنلعبها. احنا مصر كمان بننظم كل سنه بطوله الدوري العالمي، دي مصر الحمد لله بتنظم. واحنا في خبر حلو كمان جالنا ان احنا مصر السنه دي مصر نظمت عالم للكاراتيه قبل كده، ولا دي هتكون اول الخبر اللي هتقوله؟ مصر نظمت بطولتين عالم قبل كده سنه 83 وسنه 88، 1983 و 1988. تمام، بس فرق كبير ما بين بطولتين 83 88 الى الان. فرق كبير جدا فعلا. يعني ان احنا طبعا بالاتحاد المصري للكاراتيه ورئيس الاتحاد المصري للكاراتيه من نتائجنا اللي احنا عملناها السنين اللي فاتت، فاجبرت الاتحاد الدولي ان هو يرشح مصر ان هي تنظم بطوله العالم 2025. ودي طبعا حاجه عظيمه جدا لمصر ان احنا ننظم بطوله عالم، وان شاء الله نطلعها احسن بطوله باذن الله واحسن تنظيم.